إفادة: الخبر بالمختصر المفيد. هاد الناس راه ما طبقوش معنا الخطاب الملكي. واش حنا في ارض ملكيه وما كيطبقش فيها الخطاب الملكي؟ لا يمكن هذا الشيء. احنا بغينا نعرفوا واش حنا في ارض ملكيه خاصو يطبق الخطاب الملكي. سيدنا راك خطبتي ب 84 متر لكل حاله مدنيه، 84 متر لكل حاله مدنيه. هاد الناس راه عطيناهم غير 42 متر لكل حاله مدنيه، 42 متر لكل حاله مدنيه عطينا الناس وكانوا خروقات اخويا، بزاف خروقات. طواليطات عامه كيستعملوهم لكل شيء. حنا الرجال كنستعملوهم طواليطات عامه، جاو صوروا فيهم عباد الله وعطاهم السفاده وحدين ان مع القياد. ما عمرهم سكنوا في الكاريان، مع القيد. واحد شاوش ديال القيد، نقولها مباشره ما كنخافش، خوف من الله سبحانه وتعالى. شاوش ديال القيد ما عندوش علاقه بالكاريان واستافد بالكاريان. الجار صحاب الجمعيات مدايرينهم يهضروا علينا، جمعيات باعونا. مجوجين كلهم 2013 2014، انا مجوج 2011 ما استفدتش، هما مجوجين في 2012 2013 2014 2011 كلهم عطاهم وسدوا بينا حنايا وحنا اللي 2011 وكاينين جيال من ورايا. انا ما كاينش انا بوحدي، كاينين ناس اخرين. 400 عائله مشرده، 400 عائله مشرده لهم. احنا 500 عائله مشرده. 5 حال مدنيات 4 الحالة مدنيات 4. واش لا يمكن هاد 5 الحالة المدنيات نتوما ديروها في راسكم. هاد 5 الحالة المدنيات واش غتهزهم بارطما؟ غنهضروها في الواقع. قولوا لي الواقع، ماشي واحد ساكن في القصوره كندخلوها في القصر ديالو عنده مسافه. وحنا باغيين 84 متر فين نسكنوا ولادنا ما كنلقاوهاش. علاش هادشي؟ علاش؟ راه ظلم. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. ركبتونا المرض اللي ما عمرو ركبنا. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم، حسبنا الله ونعم الوكيل. منكم والو، حنا بغينا نعطيكم تعطونا عز السكنه. حنا تشردنا بزاف. انا الرساله بغيت توصل لها. انا والدي مشردين، امي مريضه طيحه ليا في الفراش، وبنتي الله قتلوا ليا بنتي، وولدي وبنتي كيباتوا ليا في الزنقه. راه الدرب كله هنا كيعرفوا، وانا مالين فيها الناس. كنبات عندهم وكنمرق عندهم ولادهم كبار، وكنمرق انا قد وكنبات عندهم. حشومه عليهم يديروا لينا شي حشومه كاع. ما بغينا منهم حتى حاجه، يعطونا على السكنه، يعطونا حقنا. ما بغينا منهم حتى شي حاجه. انا با ما تعلق من هذا الشيء. انت فين كنتي كتسكني؟ انا بنت الحي المحمدي. انا كنت كنسكن بسكريه العود وتعودت كاريه الخليفه، وما عطاو ما داروا معنا حتى شي حاجه. انا با ما تعلق من بحال هكا. امي راه في الحياه والموت. انا بغيت منهم والو، بغيت يعطيو على عباد الله السكنه ويعطيونا سكنه فين نعسوا نحطوها على راسنا. الكرا قهرنا، ما بقيناش كدينا على الكرا. تشردنا بزاف مع ولادنا بقاو يتفاكاو. ماما جيب لنا السكنه. منين غنجيب لي بهاد السكنه هادي؟ مشينا عنده بكينا عليه، جرى علينا. مشينا غنساوي الرامين، جرى علينا. قال ما ساب لكم لا الرامين لا لاكارت. الباشا نيس طلعت عنده بكيت عليه وعاودت ليه بنتي لا تقتلت ليا. ما بغاش يديها فيا، قال لي سيري في الكاريه تساوي لاكارت. مشيت 3 شهور دار داكشي ما بغاش نصايبوا ليا لاكارت. اي وحده كنمشي عندها ما تصايب ليا لاكارت. خويا حنا عينا ما بغينا نطلبوا منهم والو، بغينا يطلبوا لنا على السكنه لهاد الناس ويعطيونا السكنه. عافي الناس صافي خويا، بغينا عافي الناس صافي. كنت خويا كنسكن في كاريه وكريمات راه البركه على حيط المدرسه. انا من اول حاجه كنت كنسكن في كاريه اللاحونه. من كاريه اللاحونه ويلي ما عندش فلوس، هزونا من كاريه اللاحونه حطونا في كريمات. جاو الناس ما غاديش نقولش، جاو الناس من برا من الباديه، جاو سكنوا شراو هنا مشروع. فكتشوف دابا والله قاسم لك كنشوف الجت الا كان الدار دابا راه ما كنت راه كنلقى دارنا مبلوفه عمارات. عباد الله الدرب ديالنا راه مشروع راه ها هو. كنشوف في دابا راه كنبرك كنبقى نشوف انا. وثاني حاجه ملي ما عندناش فلوس لا حول مع الناس هنا في كذا كريمات. عاوتاني هذا كارت، هاي عندي هذا كارت. وانا خويا معاقين، عندي خويا عنده 3 وليدات ومعانا مرت با، وانا معاق وخويا مريض في راسو معايا كاري. انا هاز الدقه بالكرا. وثاني حاجه الله يرحم لكم والدين، واش الدوسي مسدود المحلول؟ حشومه عليكم، حلوا الدوسي، فكوا المشكل مع الناس. راه قهرتونا، راه عذبتونا. واش نتوما النهار الاول ريبتوا لينا
مشيتوا سكتوا مع حالاتكم حيت العصابه الزرقاء مليتنا ما حشموش عليكم. هادشي ماشي يحشم عليكم. اش تقولوا الله؟ اش تقولوا الله ياخذ فيكم الحق. وثاني حاجه عطاونا نص بقعه وبرك مع الباشا في البيرو عنده، برك مع الباشا في البيرو عنده. قلت لي ساعه الباشا هذا خويا عنده 3 وليدات. قلت لي هذا خويا عنده 3 وليدات ومرته وعائله 5، وانا مع اخويا مرت في راسه معنا مرت با. قلت لي ساعه الباشا هذا نص بقعه تقسم علينا. وسيدنا نهار الوطن 84 متر كل ما حال عطاه بقعه. السلام عليكم، معكم عزيزه سليطان من السكان ديال كريان سنترال. حنا دابا المده ديال 5 سنين هما مريبين لينا، وفين ما كنمشيو الاداره كنلتجئوا الاداره كنهضروا مع المسؤولين كيقولوا لنا من هنا 15 يوم، من هنا 15 يوم، من هنا 15 يوم غيكون حل. المده دابا قلت لك ديال 5 سنين وحنا من هنا 15 يوم اليومنا هذا. فين ما كنمشيو لشي اداره ما كيعطيوناش جواب مقنع وما كيعطيوناش جواب اداري، كيعطيونا جواب شفوي لا علاقه ليه بالاداره، شفوي. مني كنتحاوروا ما كيهضروش معانا. التجأنا للجهات المعنيه بالامر، مشينا للوزاره الداخليه، مشينا لوزاره الاسكان، مشينا للوزاره ديال التراب الوطني، ما خلينا فين مشينا. جميع الجهات المعنيه بالامر مشينا ليها كيعطيونا كود. مني كنجيو لعند الناس المسؤولين اللي عندهم علاقه بكود ما كيعطيوناش جواب اداري، جواب شفوي وماشي في الاداره امام الباب ديال الجماعه فين كناخذوا الجواب، وجواب ماشي مقنع. مع العلم اننا عندنا ادله، عندنا وثائق، عندنا حجج على السكن باننا اولاد البراكه اولاد الكريان وساكنين في كريان. عندنا اولاد ومادام عندنا وثائق وادله وحجج الا وعندنا سكن ومن حقنا سكن. وسيدنا الله ينصره كيقول بان الشعب ديالو من حقه اول حاجه يطالب بها الانسان هي السكن، العيش الكريم. حنا ما كنطالبوا لا بصحه لا بتعليم، حنا شعب بسيط كيطالب عافين يسكن. مع العلم اننا ديجا كانت عندنا سكن غير لائق، حيدوا لنا السكن غير لائق وما عطاوناش التعويض، وحاليا كنعانوا التشرد. اليومنا هذا كنعانوا التشرد. واخر لقاء لينا مع الباشا اللي عنده علاقه بالجماعه الحضري ديال عين السبع، اللي عنده علاقه بالدوسي ديال كريان سنترال، اخر لقاء لينا مع العلم ان هذا الباشا راه هو الرابع. حيت الباشا اللي ريب لينا خدا انتقال وقال لنا بان الدوسي غيبقى محلول. مني مشى الباشا اللي ريب لينا اليومنا هذا 4 الباشويات اللي جاو تابوس باشا ما حرك الدوسي. هذه بعدا علامه استفهام، خاصنا نعرفوا علاش الدوسي ما تحركش والباشا اللي ريب لينا مشى وجاو باشاويين اخرين وما تحلش الدوسي. هذه علامه استفهام انهم كاينين في البيرو ولكن ما كاينينش اداريين، ما كيطبعوا لنا حتى ورقه، ما كيعطيوناش حتى حاجه. حنا بغينا حق في الديمقراطيه، بغينا حقنا في السكن، بغينا حقنا في الدستور، ومن حقنا حنا مواطنين مغاربه وكنعترفوا بسيدنا وكنعترفوا ببلادنا، ولكن حنا عندنا مشكل مع المسؤولين اللي عندهم المسؤولين اللي عندهم بعلاقه بدوسي كريان سنترال. عندنا معاهم مشكل. علاش؟ سيدنا الله ينصرو عطاكم الاراضي بما فيه الكفايه، اراضي ما فيه الكفايه. مني حنا كنديروا احتجاج، كنديروا وقفات، كتستغلونا وكتمشيو تطلبوا الاراضي، ومني كيجيو الاراضي كيتعطاو لوحدين اخرين، وحنايا حنا نبقاو عرضه للشارع، حنا نبقاو عرضه للشعارات. خويا خلينا نهضروا، حنا كنبقاو عرضه للشعارات اننا كنديروا احتجاج وقفات. هاد الوقفات كيستغلوهم باننا محتاجين العرض كاينه خاصها تخرج وتعطى الماليه. ما يمكنش اننا كريان سنترال هو فين جاكم نتوما المشروع اللي بغا ديروا فيه العمران السكن الاقتصادي راه لا يعقل. السكن الاقتصادي عطى الله فين ديروه، وعطيو لعباد الله اللي مليحين الزلاقي السكنه، وخليو بعدا لا بغا ديروا السكن الاقتصادي عطى الله فين ديروه. واش بقى لكم على الهراوي نتايا ديروا فيها السكن الاقتصادي؟ حنا
كنطالبوا بحقنا في السكن، وماشي حقنا في السكن، كنطالبوا حقنا في التعويض ديال السكن، حيت ديجا كان عندنا ما كنطالبوش بهم يعطيونا السكن، يعطيونا الهبه الملكيه، حيت هذيك عطاها لنا سيدنا والله ينصروا لينا وعاش الملك، احنا كنموتوا على ملكنا وكنموتوا على بسم الله الرحمن الرحيم. انا تنوجه النداء لسيدنا والمسؤولين، حنا بغينا الرميد، مقصيين من الرميد، علاش تقصينا منه؟ مقصيين من الصحه، علاش نتقصاو منها؟ انا ماما مريضه بالصدر، نعست في السبيطار، جات عند المسؤول قالت لي ديري لي الرميد، قال لها ما نديرهاش لك، ودابا حنا ساكن الناس اللي ساكن عندهم بغاوش يديروا لنا. فينا بلاصه بغيتو تصاوبوا الرميد وما قال لكم؟ بغينا نصاوبها في المقاطعه ديال دار الامان، قال لنا المسؤول قال لها لا ما نصايبهاش لك، سيري بحالاتك، قالت لي حسبي الله ونعم الوكيل، قال لها سيري بحالاتك، البلاصه اللي ساكن فيها الناس بغاوش يعطيونا الورقه باش نديروا الرميد، اختي مريضه بالسرطان، الناس اللي وقفوا معنا فتحت على القواط، فتحت على المصران، فتحت دابا عندها السرطان تاني في الرحم، الناس اللي وقفوا معنا داونا الكلينيك، هما اللي فتحوا ليها من عندهم المحسنين، دابا المحسنين عياو هدله، ما بقاوش بغاو يفتحوا لينا، ما بقاش قدرت نخرجها انا من الكلينيك باش دير الشيمي، وليت نحط الشيك ديالي، هاد الناس كلهم تقصاو من الصحه، علاش تقصاو من الصحه وتقصاو من السكن وتا من التعليم تا هو تقصينا منه، كلشي حنا تحميل عينا بالكرا، كلشي تقصينا منه، كلشي. هاد النداء تنديروا لسيدنا الله ينصرو، مع انه يجي يشوفنا بعين الاعتبار ويشوف حالتنا، حنا والدينا مقاومين، وتشردنا في الصحه، تشردنا في السكن، تشردنا في التعليم، في كلشي تشردنا فيه، والباب اللي دقيناه تيقول لك لا حنا ما نديروش لكم الرميد، من الرميد مديون للمساكين وما يديروش لينا، علاش ما يديروش لينا؟ الاخت فين كنت كتسكني؟ كنت نسكن في الكاريه القبله، كاريه سونطرال، زايده وكابره تماك، والديا تما زايدين وكابرين تماك، من لا دابا قلنا لهم الرميد قال لك لا. الرساله كتوجهي؟ تنوجه لسيدنا الله ينصرو، يشوفنا بالعين اعتبار ويدير لنا حنا يدير لنا اعتبار، وناخذوا حنا ناخذوا حقنا في الصحه، حنا ناخذوا حقنا في الصحه وناخذوا حقنا في السكن وفي التعليم لاولادنا. السلام عليكم. اولا كنشكر الصحافه، كنشكر الصحافه المحترمه. انا من ولاد الحي المحمدي، وكابر هنا، ولادي كابرين هنا، كل الحي كيعرفنا. فين كنت كتسكن؟ كارير الكريمات، وعندي 7 الولاد، ودابا هاد الناس ما داروا معنا والو، هلكنا الكرا، ما خلي حتى حاجه ما داروا معنا، كلشي هاد الناس اللي كاينين راهم مشردين، حنا كنطلبوا الله وجلاله الملك ينظروا في عيننا. ها كارت اللي عندنا هي، لان كنت انا مواطن، ها كارت اللي عندي هي، كنمشيو للسبيطار ما يعطونا الدواء، ولادنا ما عندهمش لا كارت ولا اله الا الله، وعاش الملك.